اليوم ثاني عيد، اجواء كجد زينه تبارك الله. عباد الله مركت كامل تتخطى تخرص، تشوف الاجواء تما راك تركات، تشوف الناس تلعب هون، تجي جايه من بلاد بعيد تزول تعدى لصله الرحيم. احنا الحمد لله اليوم ما شطنا شي كيف ما نصبنا، تعرف هو عيد الواحد ما يصيب يعود خدام كيف ما يسلخ يذبح يعاون كذا. اليوم الحمد لله الجو زين بارد، الاجواء رائعه صراحه. ايوا هذا مرقنا باش نخرصوا الناس تخرصنا ونشوفوا حتى على الخبر الذي جاء صافي. الواحد سلك الحمد لله ضاحك، جاي مع اهلياتها، جاي من بلاد بعيد، واللي قريب رانا نسلموا على اهلياتنا كاملين، نقول لهم بارك عيدكم اللي يعرفنا ما يعرفنا وصافي، وبارك عيدكم تعيدوا تعاودوا اللي نقول من الساعه. انا جاي من اوروبا، ولكن المقيمين هنا الحمد لله الجو زينه، ربي حالينا مزيانه، البلاد زينه على زين خاص الحمد لله، شويه ديال السجن شويه ديال الكار، ربي حالينا بلادنا زينه الحمد لله، شافت عينها كل شيء. الحمد لله الناس كامل ضاحكه ولعبه وناس، يا ربي حمدناك.